السلام عليكم. إيه الأخبار؟ يا رب تكونوا جميعًا بخير. أتمنى يكون الصوت دلوقتي واضح، يا ريت تتابعونا إذا كان الصوت واضح والّا لأ. إحنا المفروض الlive ده بنتكلم فيه عن أسئلة مديرين المبيعات. النهارده إن شاء الله ده الجزء اللي هنتكلم عنه وهنركّز عليه في الlive بتاعنا النهارده. أي حد عنده سؤال أو حاجة يبعته لنا إن شاء الله وهنتابع مع بعض، بس نأكد على الصوت والصورة والدنيا تبقى تمام. طيب، تعالوا نبدأ نتكلم كده شوية مع بعض في موقف حصل معايا امبارح، لغاية ما نبدأ نتجمّع وأبدأ أستقبل الأسئلة بتاعتكم. امبارح كان في حد من ولادي، يعني من مديرين المبيعات، ما شاء الله هو مدير مبيعات قوي جدًا وشاطر جدًا، وكان بيسألني سؤال. قال لي: أنا دلوقتي يعني مدير مبيعات في شركة، يعني بيحصل لي كده إحساس من جوايا إن أنا متعاطف شوية مع البياعين، متعاطف بزيادة يعني مش شوية، مع البياعين الفريق بتاعي، تمام؟ طيب، فقُلت له: إيه المشكلة في ده؟ قال لي: لمّا باجي باحاول إن أنا أضغط عليهم علشان أخلّيهم يأدّوا أفضل، باحس إن أنا مش قادر أضغط عليهم، باحس إن هُم يعني بيعملوا اللي عليهم أو بيبذلوا مجهود كبير وبيشتغلوا وبيجتهدوا وكل الكلام ده، وللأسف مش عارف أدوس أو أضغط على البياعين. فقُلت له: دي حاجة كويسة وحاجة صحية جدًا إنّك أنت تكون متعاطف مع ولادك ومع الفريق بتاعك، ودي حاجة إيجابية جدًا. بس هنا في نقطة مهمة جدًا. أنا دلوقتي أنا كبياع، لمّا أكون المدير بتاعي حريص عليَّ وحريص على مصلحتي وعايزني أكون أفضل، مش ده جزء منّه هو إن أنا أكون بيضغط عليَّ أو بيخلّيني أطلّع نتايج أفضل؟ إحنا كبشر بطبيعة الحال لازم علشان نأدّي أفضل محتاجين حد يتابع معانا، محتاجين حد يقول لنا أكتر، محتاجين حد يشتغل علينا، كلّنا محتاجين ده، كويس؟ فلمّا تكون أنت بقى المدير ده، المدير اللي بيتابع، المدير اللي حريص على مصلحة الفريق بتاعه، فدي فايدة للبياع نفسه. طبعًا مدير المبيعات يا جماعة زي ما كلّنا عارفين أو كل مديرين المبيعات عارفين ده كويس جدًا، هم مضغوط عليهم دايمًا من فوق ومضغوط عليهم من تحت. مضغوط عليهم من فوق من إدارة الشركة نفسها إن هم عايزين يحققوا أرقام أعلى، عايزين نبيع أكتر، عايزين نحقق ربحية أكبر، وفريق بتاعي مضغوط عليه بيضغط على المدير بيقول له إن أنا عايز طوّرني وادعمني وخلّي بالك منّي وأقف جنبي وهات لي حقوقي وهات لي الحاجات دي كلّها. فأنا كمدير مبيعات لو أنا ما عرفتش أوازن ما بين الاتنين بيحصل مشاكل كبيرة جدًا. فأنا شُفت مديرين مبيعات وده الأغلبية للأسف بيميل ناحية الإدارة ضد فريق المبيعات، إن الإدارة بتقول له لازم تشِد عليهم، لازم تعمل كذا، لازم تقُص من كذا أو لازم تحصل كذا. في بعض الممارسات طبعًا كلّنا عارفين بتبقى فيها أخطاء، بيبقى فيها أخطاء من الإدارة نفسها، كاستراتيجي وكأرقام والكلام ده كلّه. فساعتها مدير المبيعات بيعمل إيه، بيقول لهم آه وحاضر ونعم، وبينزل يروح ضاغط على الفريق بتاعه. فللأسف إيه اللي بيحصل؟ زي ما كنت باتكلم مع الأستاذ أحمد يعني اللي كان بيكلمني امبارح، ف فقُلت له ساعتها اللي بيحصل إن أنا باضغط على البياعين، فالبياعين بيبدأوا يعني يفصلوا من تحتي، ما يعرفوش يكمّلوا شغلهم. فهو قال لي فعلًا كده، المدير اللي كان سابق ليه كان فعلًا عنده turnover أو معدل دوران عالي جدًا، ناس بتمشي. كان بيحصل بعض الأرقام وبعض المبيعات بشكل معقول، بس الناس بتمشي بشكل مستمر. فأنا كمدير مبيعات صحيح باخد التوجيهات من الإدارة، لكن لازم أنزل يعني أمتص الضغط بتاع الإدارة ده، وأبدأ أحوّل الضغط ده إلى شيء أقدر أدير بيه الفريق بتاعي. أكون متعاطف مع الفريق بتاعي زي ما أحمد ما بيعمل، أكون متعاطف معاه وأحبه، بس لازم أفصل ما بين إن أنا باحبك وبين أنا باطوّرك. واديته مثال بفكرة إن أنا ممكن مثلًا لمّا أكون باتعامل مع حد من ولادي مثلًا، أنا باحب ولادي، ولادي أنا فعلًا عبد الرحمن ورقيّة ولادي، أنا باحب ولادي جدًا، جدًا، بس أنا ممكن أقسو عليهم والّا لأ؟ ممكن أقسو عليهم. طب ليه أنا ممكن أعمل كده؟ علشان مصلحتهم، أنا عايز مصلحتهم. واديته مثال بحد من ولادي، هو دلوقتي ما شاء الله عنده شركة تسويق عقاري في السعودية، خلاص؟ الراجل ده يعني كان في يوم من الأيام يعني اتحطيت أنا وهو في موقف كده، فأنا قسيت عليه جدًا في الموقف ده. بعدها بكام شهر قال لي: "القسوة بتاعتك دي والموقف اللي أنت خدته معايا ده خلّاني إنسان تاني، حطّني في حتّة مختلفة، خلّاني أعرف حاجات كتير." فده كان الحمد لله فايدة، وطبعًا ده يعني من كرم أخلاقه ومن أدبه إن هو تفهَّم الموقف اللي أنا عملته.
فأنا قسوتي على الفريق بتاعي مش بتبقى قسوة طبعًا بعنف، لكن ممكن أبقى قسوة للتعليم، لحزم للتعليم، عشان عايز البياع اللي تحت ده يحقق أفضل نتايج. الشخص ده هيفيدني أنا كمدير لمّا يشتغل بالطريقة دي، هيفيدني أنا كمدير، وهو هيستفيد باللي أنا باعمله معاه ده. فدي كانت رسالتي ليه ورسالتي لكل مدير مبيعات، إن هو يفكّر أكتر في فكرة إن أنا مش بانفّذ أوامر، أنا باطوّر البشر اللي تحتي. أنا عايز أخلق يعني مجموعة من المضاعفين، مجموعة من البياعين اللي بيحققوا نتايج أعلى بكتير، وبالتالي أنا باضاعف النتايج بتاعتي.